يموت صلى الله عليه وسلم وتكون مصيبة موته هي أعظم فاجعة على المسلمين وأشد مصائبهم. اضطرب المسلمون، فمنهم من أقعد ولم يطق القيام، ومنهم من اعتقل لسانه فلم يطق الكلام، ومنهم من أنكر موته بالكلية لهول الصدمة. يقف عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: إن رجالا من المنافقين يزعمون أن رسول الله توفي، وإن رسول الله ما مات ولكنه ذهب إلى ربه كما ذهب موسى فغاب عن قومه ثم رجع إليهم، ووالله ليرجعن رسول الله. هذا عمر. وفي هذا الموقف الرهيب والخطب الجلل والناس هائمون لا يدرون ما يفعلون، يقبل أبو بكر على فرسه فينزل، ثم يدخل المسجد فلم يكلم الناس حتى دخل على عائشة، فتيمم رسول الله صلى الله عليه وسلم فكشف عن وجهه، ثم أكب عليه وانحدرت دموع حارة على وجنته الصديق رضي الله عنه وأرضاه لفراق حبيب عمره وقرة عينه. ثم قال قلبه يتفطر: بأبي أنت وأمي لا يجمع الله عليك موتتين، أما الموتة التي كتبت عليك فقد متها. ثم خرج في ثبات عجيب يليق بخير الأمة بعد نبيها، فوجد عمر في ثورته يتكلم مع الناس والناس ملتفون حوله يتمنون لو أن كلامه كان حقا وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم سيعود. يقول الصديق في رباطة جأش عجيبة: اجلس يا عمر. لكن عمر قد أذهلته المصيبة فلم يسمع الصديق، والتف الناس حول أبا بكر ينتظرون ما يقول، فحمد الله وأثنى عليه وقال: أما بعد أيها الناس، من كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم قرأ الآية: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. أفاق الناس وبدأوا في البكاء الشديد، ووصلت الآية إلى أسماع عمر. يقول عمر: والله ما هو إلا أن سمعت أبا بكر تلاها فعرفت أنه الحق فعقرت حتى ما تقلني رجلاي وحتى أهويت إلى الأرض، علمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قد مات. وثبت الله الأمة جميعا بثبات الصديق، وهذه واحدة من أعظم حسناته رضي الله عنه وأرضاه. فقد النبي بالنسبة للصحابة شيء مهول عظيم، عاش معهم واعتادوا على وجوده، يرونه في كل صلاة وفي كل جمع، يشهد الجنازة ويعود المرضى ويدعو لهم ويزورهم في بيوتهم. لقد أحبه الصحابة حبا لم